رواق لك ابني اللي شوفي ولا هذا اللي اسمه ابو عصام اللي عامل لي فيها وطني. دوز كلامك ابو ضاي احسن ما اقطع لك لسانك. ها انت ابنه معتز ما هيك؟ انت اللي عواطلي طول نهارك وبالليل عامل لي فيها ابو ضاي غصب عنك. ولا انا مالك انا مالك روق اللي لك ابني بالمختصر بالمختصر عندك شو بدك؟ بدي ابو عصام. ابو عصام اللي حرمني من شوفه ابي وطلع بوراقه من المشفى. وعليك عمي بدي اقطعه بايدي هون بنص حارته اللي عامل لي فيها زعيم. اهدى قلنا مين ابوك لحتى نفهم شو الحكايه. انا عامل تحصين الدوماني واسمي هلال والنادي اللي ابو عصام طلع بوراقه ابي. لك تطلع 60 نادي انا ابو عصام ولا واك واك ولك قسما بالله لو مالك دايس بساطنا لنساويك فرشه يا واطي. ما حدا منكم بيتدخل. ها انا بدي هذا النادل ابو صرمائي اطلع 60 نادل.